Les mamans، نتوما راكم الحب، ما يمكنش. تبارك الله عليكم. هاد les baby bags كيفاش كتوجدوهم، زعما كتخليوني ما نقول حق الله العظيم. فدابا شهر 4 راه مازال كنلبسو كما قلت لكم نفس الحويجات. ها هي مانطا سخيخنه، ها هي bébé ياقوت. هادو الحويجات هما ديال bébé ياقوت. اللبيسه ها هي مجموعة هكا في ال rose. يا اختي، هادشي ديال البنيتات. من الزهر فاش كنجي ندير شي baby bag كيطيح في بنيته. La couche numéro 2، السريول من التحت، هي جابت قشرات حيت البيسات باش ما فيهاش الرجيلات ديالها. طريبش قلب منه les mauves، سويفيت مصامه، شكبت بالكميمات و la grenouillère شوية سخيخنه. وجابت خلاص الفيطه حيت غنوصلوا الشعير كيما ديما. وهادي جابت la gamme ديال دودي، l'huile lavante. فكما قلت لكم، soit l'huile lavante soit le gel lavant، راهم جوج بهم كنغسلوا بهم الشعير و le corps ديال ال bébé. النهار الاول غير الشعير، troisième jour كيمكن لكم تغسلوا le corps ديالو. هذه la crème hydratante اللي كنرطبوا بها الحيمه ديال ال bébé ملي كتكون ناشفه. وهذه crème de change حتى هي ديال دودي. كتسولوا واش عندهم la crème de change، حتى هي عندهم. فاي ام خصها تكون عندها la crème de change، الا طاب ال bébé بعدا كتلقى باش كتلقى دهنها عليه. ف l'huile lavante مزيته. Ça va، لبس عليكم؟ كي داز عيدكم؟ حنا صباح الكتاكيت، تبارك الله، عندنا ثلاثة ديال les bébés هاد الصباح. ياك حموص، هادي واحد الولادة طبيعيه، الحمد لله ميسره، دازت مزيان بلا غرز بلا والو. حموسه، ياك؟ الحمد لله على سلامة ماماها. حلوشه حلوشه، رجيلات رجيلات اللي دايرين لنا المشاكل، رجيلات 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 رجيلات. حفصة حفصة ديما مسكينه مخليها كتسنى، ديما واخده. هذا ماشي حموصه، هذا كروفيطه غنغسل بها الصباح. تبارك الله، 2 كيلو 300، ولاده طبيعيه، جو صحتنا. ياك حموصه؟ هكاك راه كاينين السوالف. مبروك على خير اختي، ولدكم ولدنا، هذا ولدنا في راه دوز معنا الزبالة كامله. ولد la clinique كامله. ولدنا بعقلو. كنا كنتسناو. صافي هذا. ما عذبكمش؟ يقول لك طاتي كاع ما عذبتك. شوف vernix، ياك؟ خليوك vernix. يلا غير بكي بكي، بغيناك تبكي، يلا غوت. والو بكي. سمعنا صوتك. ما باغيش يبكي اختي، ما باغيش. مسالم. تولد صاحبتكم معاكم، خدامه في la clinique. يلا زغرتو زغرتو. رسول الله. إلى جا إلى جا سيدنا محمد الكروفيت. شفتو داكشي على حقه وطريقه. الحمد لله على سلامتها. كنت عقلت بارطاجيت معكم واحد story ديالها جمع حوايجها في ال quatrième mois، كانت جامعه ال sac ديال ال bébé. انا نوريكم الحويجات. Les mamans باش كتعجبوني كتسمعوا النصائح. فكما كنقول لكم، 34 اسبوع يكون ال sac واجد. فالحمد لله، السيدة مسكينة اللي غتولد اليوم جاها الوجع في 35 سيمانه، 35 اسبوع، mais ال sac ديالها كان واجد. تبارك الله عليها، الله يفكها على خير، وان شاء الله ال bébé يخرج مزيان. هانتوما يا ها اللبيسه كانت جمعها بالطريبش ديالها ب les mauves، هادو درجيلات حيت ما فيهاش رجيلات مسدودين. كاين aussi هذا le gel، هاد l'huile lavante عاد صيفطات راجلها جابوه دابا. كاينه la couche numéro 2، الفيطه باش نغسلو الشعير و la couverture. جابت جويجات لان ال bébé كيخصو يسخن الصراحة الله، surtout هكا ملي كيكونوا تا ناقصين في الوزن. هذا السريول من التحت، هذا كباب بالكميمات، وهذه survêtement sans manches. فهادشي اللي كنلبسو ال bébé لحد الان، فالله يفكها على تبارك الله. حموصه ديالنا غزيله، انت كروفيطه، انت ماشي حموصه، انت صغيرة على حموصه. ما شاء الله، الوزن يلاه 2 كيلو 100، mais تبارك الله غزيوله. شافتها طبيبه الاطفال، الحمد لله على سلامتها. صافي، سكنكم 34 سيمانه يكونوا واجدين. ما شاء الله، les bébés ديالنا يا حمد، تبارك الله، ثلاثة د البنيتات. Bonjour bébé. شوفي شاده ليا في يديا. شوفي سبحان الله، هاد الجويجات هادو هما اللي خرجوا الجويجات من الوالك معانقين، سبحان الله العظيم. هادي خرجت هي الاخرى بوحديتها، هي زايدة عليهم في le poids، mais هادو الصغيورين شوفي محشيين وحيده في وحيده، الله يحفظهم. لقيتيه مقمط، التقميطه اللي ما كتعجبناش، ياك؟ تقميطه مساكن. شوفوا شوفوا كي معقودين مسكينه رجلات. هي غتحلو دابا حفصه. فعافاكم هاد القماط هذا واخا تستعملوه غير ما تزيروش. شوف الرجيلات، صافي غير من الفوق بركة. هاد القماط هذا pratique، ها هو غير بالسكراش ساهل، مجموعين غير اليديدات ورجيلات ال bébé، ها هو كيبقى كيحركهم كيما بغا. قليل الصراحة هاد les mamans اللي كيجيبوا القماط الاخر. القماط. scratch حيت عاد غادي يبدلوا ليهم. هاد ال bébé حتى هو قماط scratch. هادو كلهم عافاكم ردوا البال، هاد الجبيسات الله يسامح اللي كتاخذوا فيهم هاد العقيق، فهمتي؟ فرقينا ال bébé ها عندها بحيث كتحرك يديداتها بهاد les moufles راه كتقيس بها وجهها. داكشي علاش حتى لا خديتوهم حاولوا تحيدوا لهم هاد العقيق هذا. هنايا البنيته براسها كانت دايرهم les moufles هكاك فيهم ديك العقيق وحيدناهم ليها، ها هما باينين هنايا. هادو حاولوا تحيدوهم، d'accord؟ surtout في les moufles كيقدروا يجرحوا ال bébé. بحال دابا هادي ما فيها والو، ما فيها حتى شي حاجه، لا عقيق لا والو. هادشي كله على قبل ال bébé ديالكم. صافي حموسه صافي، ما عجبوش الحال، ما عجبوش الحال. وليدات كزريقين، علاش ما نقصوش الحوايج؟ bracelet في اليديده. هانتوما شوفوا معاناة اللي ناقص معايا هو القماط، هما كنلقاهم مقمطين دابا وانا كنحلهم. انا راه الخومي. حموسه حموسه حموسه، هادي واحد الكريبيطه ما شاء الله. يبي. هانتوما les mamans اللي باقيين كيوجدوا الحويجات ديال ال bébé، فغير un petit conseil عاوتاني، هما انتبهوا ليهم ملي تكونوا كتشريهم. انا كنعرفكم راه غير ما كتردوش البال، ولكن باش ما تلقاوش نتوما مشكل ملي تكونوا كتبدلوا ال bébé. فهادي هانتوما ما كتحلش من هنا وما كتحلش من هنا، كتحل من الوسط. فحاولوا ما امكن منين تاخذوا هاد الحويجات هادو خذوهم soit كيتحلوا من هنا soit كيتحلوا من هنايا، باش تجيكم ساهله للتبدال. وال bébé مسكين ما كيضربوش البرد، ما كنضطروش نحيدوا الحويجات كاملين. mais فيها الرجيلات ديالها، فيها les moufles، فيها الطريبش، فيها كلشي.